كي درتو حبابي، جيراني وصحاباتي؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله باذن الله. اليوم غادي نطيبوا الملوخيه، ها هي كتعرفوا وقتها دابا. شوفوا غزاله، غسلتها بالملحه والخل وغسلتها شي 6 المرات وخليتها بعدا في الملحة هي الاولى باش كتحيد منها ديك الجراثيم كلها ديال سميتو، ديال الشوك، ديال التراب، ديال ها انتم. والقرعه السلاويه ها هي كتجي معاها متواتيه، كتجي زوينة وبنينه. وعندنا 3 الضروس ديال الثومه، ما تحكوهم ما تدقوهم، هكا بهاد الطريقة تيتلاحوا. فاش كتولي الثومه حمراء مع الملوخية كتعرفي الملوخية طابت. والمعدنوس والقزبور ها هو مخلط، وجوج حبات ديال مطيشه لحقاش الملوخية كتبغي مطيشه مزيان، وجوج بصلات ها هما مشلطين ها هما، وكاس ديال الزيت ها هو، وشوية نتاع البزار، شوية نتاع الكمون، شوية نتاع السكينجبير، شوية ديال هذا الخرقوم وسكينجبير وكنوره ها هي بدون لحم. شتي بدون لحم هاد الاكلة هادي. وها نتوما معانا دابا غادي نديرو البصله، ها هي غنديرو البصله هي الاولى ها هي، وغادي نديرو مطيشه ها هي، ها نتوما. وغادي نلوحو هاد الثومه، قلت لك هكا تبقى، ما تقردوهاش وما تطحنوهاش. ها هي، وهذه التوابل ها هي، وهذا الزيت ها هي، حيت هي كتبغي الزيت. طبعا الجنبويه ديال الكنور ها هي، ونوليو عاود نحلوه عاد نرميو القرعة. وهانتوما معانا ما تمشيو فين. ها الملوخية ديالنا دخلت طياب دابا. دابا غادي نشدو القرعة وغادي نرميوها هكذا بهاد الطريقة. دابا ما غنسدوش الكوكوط، دابا غادي نخليو الكوكوط ها انتم، غادي نخليوها ها انتم. صراحة طالعه واحد الرويحه فيها فنه، ما نقولش لكم غزاله. ها انتم المريقه كي دايرة، شفتوا؟ ها انتم. دابا غادي نخليوها تطيب بالمهل باش كتجي كي الزبدة. وها انتم معنا ما تزابيوش. هابط جات فنه، ها انتم شوفوا كي جات المرقه خاطره. ها انتم اخوتي قبلوا علينا، كنتمنى تعجبكم. وشكرا يا الغالين، شكرا ليس امرا بل جوديه منكم يا الغالين، جوديه منكم يا الغالين. وشكرا شكرا، كنتمنى تعجبكم. وشكرا يا الغالين، شكرا ليس امرا بل جوديه منكم يا الغالين، جوديه. شكرا شكرا.